хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой. Заветная, ты единственная моя, моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. آلتان بمساعدة اسكندر بيقدر يحرر زليخة من سجن القصر وبيخبيها ببيت كوليشوف. أبلميد بينصح مصطفى يوظف خادم روسي لحتى يبعد غوليخان عن الشرب. ساروكا بتوظف خادم عند غوليخان. ماريسا بتعمل حالها أخوه لساروكا وبتصير تخدم معه عند مصطفى. باسلايف بيولد زليخة والمولود اللي بيجي بيطلع بنت. باقي لي شوي. يلا بسرعة. مشي الحال. ما عم اقدر على فيودور هالفترة، بضل في حواليه عالم دائما، ما عم اقدر اكمشه. صح، هو حذر بضل منتبه. أنا كمان فيني أقتله بالضيعة، بس بهالطريقة أكيد بيخلصوا علي وما رح يخلوني أهرب. لأنه الحراس بيحاموا لبعض، بتقرب على واحد بيهجموا كلهم، فلا تحاول إنك تروح أو تقرب على الضيعة. إيه وشو بدك؟ نلغي مخططاتنا يعني؟ ونخليه هو مع حرس الحدود لحالهم لحتى يضحكوا علينا؟ لا تعصب محمد، ما في داعي للعجلة، خليه هلأ ليجي بوقته، ورح تيجي اللحظة يلي بدنا نتحاسب فيها مع هذا الزعيم. هذا هو رومان رايح على الضيعة. ليش يا ترى؟ شو في؟ معقول في حريق بالمطحنة؟ بس ما في دخان كأنه. بدكم مساعدة يا رجال؟ لا ما بدنا، بس قل لي شو صاير بالمطحنة؟ ما في شي صاير، هي مرت الزعيم شكلها عم تولد وصاحبة المطحنة عم تهتم فيها، بزور لحتى قدرت اخذ الطحين. ماشي فيك تروح. هلأ عرفت لوين راح رومان. ايه لعنده، لكن لوين؟ شفت؟ ما قلت لك؟ لا تستعجل، كل شي بوقته حلو، وهلأ إجا الوقت المناسب. أنا وينه فيودور؟ لسه ما رجع؟ ما بعرف لوين هو راح، هلأ شوي وبيرجع. بدك شي أولغا؟ لا شكراً. إذا بدك أي شي قوليلي. فيد، ليش طولت؟ وين كنت كل هالوقت؟ كان في عندي شوية شغل. شو؟ كيف حاسة حالك هلأ؟ شو رأيك؟ وأنت جنبي أنا منيحة على طول. أولغا فهميني، أنا ما بقدر ضل قاعد جنبك دائماً. أنا بتفهمك. شو بده يقعدك مع مريضة؟ وأنا بهالحالة القعدة معي مملة. ما في داعي لهالحكي. طيب يلا سطحي، غمضي عيونك وأنا هون جنبك. يلا بس ما تروح على محل بترجاك. أنا جنبك. لا تتركني لو سمحت. ماشي، يلا نامي.
يا زعيم، أكسانا. شبه أكسان أقول. أكسانا عم تولد وبدها إياك. كيف يعني عم تولد؟ هاد مانو شهرة. فجأة هيك صار. بعتت ورا الدكتور؟ أمي معها، هي أمه بتساعدها. بالسلامة. في ده؟ انت لوين رايح هلا؟ لحظة بس، ما معي وقت، يلا. لكن روح بسرعة. أنا لازم روح ضروري هلأ، ما بطول. برافو. قولي خان، ليش جيتي؟ نحن لازم نحكي ضروري. ما في شي نحكي فيه. بترجاك، ليش هيك عم تعمل معي؟ بالله شو؟ مو انت بدك تتزوجي ألتان؟ بس أنا بحبك أنت مو هو، وآلتان ما رح يحبني أبداً. هلا أنا فهمت. كل واحد بيقعد على العرش بتقولي له أنا بحبك. مو صحيح، آلتان ما لازم يتزوجني لأنه هو بيحب زليخة. شو؟ لا مو معقول. هو يلي اعترف لي. صحيح تركنا أنا وزليخة، بس هي كانت طول عمرها مخلصة. بالقليلة وقت كنا مع بعض. بالضبط، وقت كنتوا مع بعض. وبعدين هذا المهم، شو بتعرف عن حياتها بعد ما تركتها؟ أنت ما بتعرف شو صار معها؟ أنا ما بيهمني كل هذا الموضوع. وهلأ ماتت زليخة وانت رح تتزوجيه لألتان، لأنه هو يلي رح يصير السلطان. ما تستعجل وتقول عنه سلطان، لسه مو معروف. عن جد؟ مانو معروف؟ ايه، ما انت ما بتعرف كل شي. بالقصر في كتير ناس حتى فوق ما انت ممكن انك تتخيله ما بدهم آلتان يكون هو الوريث، حتى كانوا رح يسمموه. عن جد ما كنت متوقع هاي المفاجأة. أنا قلت لك يا أيقول إنه قصرنا هاد مليان أفاعي، وهن جاهزين يقتلوا أي حدا ممكن إنه يكون الوريث. بس أنا بصفك أنت. بعرف بشو عم تفكري. إذا ما مشي الحال معك أنت وآلتان بدك يعني يكون أنا الاحتياط. لا يا قولي خان، أنا ما بدي أتزوج آلتان لأني عم فكر فيك. وليش لازم صدق؟ لأنه عن جد أنا بتحبيني. أيوة مبين علي بلشت أفهم، لأنه صار واضح إنك عم تطلعي لقدام، عم تحسبيها بعقلك. بلكي أنت تزوجتي آلتان وهو ما صار السلطان، لهيك بدك تعترفي بحبك لكل واحد. مين ما كان يكون، حتى لهالولد اسكندر. ما بسمح لك تحكي معي بهي الطريقة. نامي يا صغيرة، يلا نامي. شبك؟ ليش متضايقة ها؟ هلأ رح نطعميكي. نامي يا صغيرة، يلا نامي. نامي يا صغيرة،
يلا نامي يا صغيرة، يلا نامي. أليكسيفيتش، شو اللي عم بيصير؟ عن شو قصدك يا ماريسا؟ عم بحكي عن بس لايف. ليش هالقاتل رجع مرة تانية؟ ايه طبعا هو قاتل، ما اختلفنا. بس خليه هلا تحت عيوننا، كمان لازم حدا يدير باله على الطفلة، حرام. وزليخة مو هي بنتها، ليش ما بتدير بال عليها؟ شو عم تحكي؟ زليخة ما بدها حتى تطلع بوشها شو للبنت. السبب؟ هي مو مصدقة إنه اللي ولدتها بنت، لأنه كانت بدها صبي، ولهيك هي عم تقول إنها ولدت صبي، وبعدين في مين أخذوا وبدلوا. شي ما بيتقبلوا العقل. قالوا بتعتبر حالها أم، ولهالسبب بلشت تفقد عقلها. أنا هيك حاسس. ما رح أستغرب هالشي. كل هالمعاناة اللي صارت معها وقت اللي كانت حامل أكيد بتعملها مجنونة. عن جد مسكينة، بس هي الطفلة شو ذنبها؟ منيح إنه لقينا وحدة تقدر ترضعها. شو هالمصيبة اللي وقعنا فيها؟ فيني فوت؟ ماريسا؟ أنا كنت بدي أسألك، أنتي وآلتان كنتوا تحبوا بعض؟ شو قلتي؟ أنا وألتان؟ إيه، أنا سمعت إنكن أنا مرت جولي خان، وكان ألتان مجرد انكشاري، خادم وبس. انتي كيف خطر عبالك هالشي؟ فعلا ما بصير فكر هيك. ما بصير الواحد يسمع حكي الناس، لأنه كله إشاعات. ايه إشاعات. صرخي بنتي، لا تكتمي الوجع جواتك. لازم تدفشي الجنين ليطلع. ضلك عم بتحاولي. حاولي بنتي. طيب ارتاحي، حاولي تتنفسي. فيودور ما اجا. ما وصل، ولا تستني جيته. ما لازم تفكري بهذا الشيء هلا. فيودور طمنيني، شو صار؟ ما أنا منيحة. البنت ما عاد عندها حيل أبداً، ما عم تقدر تطلع الولد. أنا خايفة عليها. ليش، شو القصة؟ يمكن أنا غلطت، كان لازم دكتور لحتى يساعدها إنها تولد. رح روح جيبه، يمكن منلحق. ما بتلحق هلأ، ما ضل غير إنه ندعي له. رومان، أنت خليك عندها، أنا رح روح جيب صورة العذراء، أكيد رح تساعدنا شوي. أكسانا، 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 أنا معك. وينه فيودور؟ أنا خبرته وهو جاي. امتى بده يجي؟ طمني، هلأ بيجي. أكيد ما سامحني، ما كان لازم أجي على تحملي شوي وكل شي رح يكون منيح. ما رح يكون منيح.
ربنا رح يعاقبني على كل أغلاطي. أكسانا ماما ماما اطلع يا رومان، اطلع من هون. أنا هون حبيبتي، اهدي شوي شوي، تفشي بنتي. أنا بترجاك يا الله إنك تساعدها لأكسانا بالولادة وتخلصها بالسلامة، حتى لو إنك عم تعاقبها على ذنوبها. بس أنت ساعدها، وبترجاك تسامحني على ذنوبي كلها أنا كمان. بوعدك صير أحسن وربي هالطفل أحسن. ترباية نجي الأم والولد. يا حبيبي يا حبيبي يا حلو. شوفوا، بطل من هو وصغير، حارس حدود عن جد. لهيك كانت ولادتها صعبة. طيب وأكسانا كيفها ماما؟ ما بعرف يا روحي، هذا الأمر بإيد ربنا. بس ليش عم تبكي أنت يا حبيبي؟ يلا خلص خلص. رومان سكري الباب لو سمحت. شكراً. خلص حبيبي، خلص خلص. روح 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 يا حبيبي يا حبيبي. عم يلبس جاكيته، ليكو طالع. ما تستعجل يا محترم. شوي شوي، عنا حديث جدي معك. لوين ناوي تروح هلا؟ يلا قل لي لوين. عم اسألك. شو صاير يا جماعة؟ شو بكون؟ استنى، ما رح تهرب مني. يلا نط، يلا وانت استعجل شوي. هرب هالكلب الحقير. رح فكلك تمك فورا، بس انت لا تصرخ. بخلعك ضرب كسر اسنانك. اشرب. انت شو بدك مني؟ بدي اياك تفكر بعمايلك. متأكد انه حرس الحدود عم يدوروا علي، وبس يلاقوني رح تدفع ثمن اللي عملته. هاي! قلت لك
لا تصرخ، ما حدا رح يسمع غيري. ومندبر لابنك تعويض، لا تخاف. رحلت لك يا حقير. بعدين ابن مصطفى وفيرا كامسيكوف عطوه لعائلة تتبناه، وبعدين هن الاثنين ضيعوه ما عاد لاقوه. وأنا بكون هذا الولد ابن النبيل التركي المعروف مصطفى بيك. شي ما بيتصدق أبداً. تفضل. في رسالة إلك يا بيك، قالوا لي إنك وصلت وأنا أجيت لحتى سلمك إياها. رسالة من مين؟ رسالة من تركيا، من قبل 100 بيك. قبل 100 بيك؟ فيك تمشي. تفضل كفي حكي. بشكل عام هذا كل شيء عرفته من هديك الرسالة، بس الشيء المفهوم إنه أنا بكون ابن مصطفى بيك، معناها أنا وريث العرش التركي. عم تقول إنك الوريث؟ للعرش التركي، ما هيك؟ مزبوط. لكن انقلع لبرا فوراً. شو قصدك؟ بصراحة ماني عم أفهم عليك. كتير منيح إنه هالرسالة وصلتني بهذا الوقت. يلي مكتوب هون إنه الابن الغير شرعي لمصطفى بيكون ألتان. ألتان؟ إيه، واستقبلوا بالقصر كمان. وحضرتك لساتك هون عم بتحاول تطلع من الوحل للقصر، مو قلت لك انقلع من هون؟ بتحب عيد؟ يلا انقلع يا وريث. إيه أنا بعرف، ويمكن نحن نكون إخوات بالتبني، بس على فكرة كانوا يخربطوا بيننا ونحن صغار، ما نحن بنفس العمر، وهلأ مين بيعرف مين بكون، واحتمال كبير كمان يخربطوا بيني وبينه. بس بقصر السلطان هن ما بيعرفوا أي واحد فينا هو ابنه لمصطفى، أنا وهو إخوات. شو حكيت؟ إيه مو مشكلة. بس إذا هالحكي صح يمكن ما نكون خسرنا كل شي هالمرة. امشي معي. لوين؟ امشي بعدين بتعرف لوين. وقف. قوم يلا تحرك. لوين جبتني؟ وين نحن؟ هلا بتشوف بعينك. تسمحي لي ادخل؟ تفضلي. امنا مانيفا، اجا لعندك ضيف. ما انت بتعرفي اني ما بلتقي بالناس العاديين. بس هاد خادم الكنيسة ديمتري. ديمتري؟ ايه ديمتري. دخليهم. فيك تهدى شوي ولا لا؟ أنا ما عم قادر أهدى ولا شوي، وبلكي ما اعترفت فيني. شو رح أعمل لحتى أقدر إقناعها؟ مفكرك متلبك لأنك رح تلتقي بأمك بعد شوي.
طلعت أنت خايف إنه أمك ما تعترف فيك وقت تشوفك، صح؟ أنا ما بعرف أصلاً شو رح أحكي. طيب، المهم برأيي إنه هي توافق تقابلنا. بعدين بتوقع إنه كل شي رح يكون تمام. أنا متأكد إنه إذا كنت ابنها أكيد قلبها رح يخبرها. الأم مانيفا وافقت تستقبلكم. بتشكرك. تفضلوا. يلا امشي. تسمحي لنا يا أمنا؟ تفضلوا. أمنا، الضيوف صاروا عندك، فيكم تدخلوا. انت فيكي تستني برا. طيب أمنا، أنا رح كون قريبة. مين منكم ديمتري؟ أنا هو يا أمنة. قرب لعندي. وين الطوق اللي برقبتك؟ مانو معي. هدول الأتراك أخدوه مني وقت كنت صغير. حتى كان في معه الصليب. الصليب؟ أنت بتتذكره؟ أنا ما بتذكر، بس آصف باشا حكالي. كان في صليب وتعليقة مكتوب فيها فيرا ومصطفى، الحب بينتصر على كل شيء. مزبوط. مزبوط. الرب استجاب لدعواتي وأخيراً أنا هلأ صار فيني موت. ليش يا أمي لحتى تموتي؟ ما نحن التقينا. ايه نحن التقينا وما عاد بدي شي تاني. كان في عندي أمنية وحدة وهي كانت إنه التقي فيك. من وقت ما أجيت على هالدير وأنا عم بدعي ربي يجيبك لعندي، وأخذت عهد على حالي ما دور واستناك لحتى تجي أنت لهون. وأنا أجيت لهون؟ كم سنة مرقوا ولسه مصطفى بيتذكر فيرا اللي كانت بتحبه. طيب أمي قولي لي، يعني أبي أخوه للسلطان التركي؟ إيه هو أخوه. إيه بس السلطان التركي ما في عنده أولاد ممكن يستلموا العرش بعد ما يموت. معناها أنا بقدر صير وريث العرش التركي؟ شو هالحكي الفاضي هاد اللي عم تقوله؟ ما بعرف كيف أنت أصلاً وصلت لتركيا، بس ربنا رجعك لوطنك الأم وأنا ما عاد خليك تبعد عني ورح خليك تبقى معي هون. بس هاد بيكون أبي، وبظن إني لازم شوفه وأتعرف عليه كمان. مزبوط كلامي؟ ما في داعي تقلقي يا أمنا أبداً، لأنه ابنك ما رح يروح على مكان. أكيد ما رح أروح وأتركك. إيه، لأنه من دون ما تروح تقدر بكل بساطة تشوفه لأبوك هون بروسيا. ليش مصطفى هون بروسيا؟ لا، بالوقت الحالي هو بتركيا، بس مصطفى بيك بيكون السفير التركي وهو عايش هون وموجود بروسيا، ومقر إقامته مو بعيد من هون. هو مقيم بقسطنطينوف. إيه بس أنا حابب إني التقي بأبي. فيك تلتقي فيه إذا حابب، بس أنا خايف إنه أبي ما يعترف فيني لأنه صار ماضي كتير وقت. صح، ممكن ما يعترف. طيب شو رأيك تكتبي لي رسالة لحتى يصدق؟ رسالة؟ إيه بدي رسالة لحتى يتأكد إنه أنا بكون ابنه هو وابنك.
ايه رح اكتب له. صح ما بقدر اني اقرا، بس بقدر اني اكتب. سيرافيما، نعم جيبي لي ورقة وحبر وريشة للكتابة فوراً. حاضر. هالراهبة مانا قليلة، عرفت كيف تكتب الرسالة وطلعت مؤثرة. بتوقع مصطفى رح يتأثر. رح أقرأ لك هلأ شو كتبت له. لما لمست إيدي ابننا فوراً تذكرت كيف أنت بتلمس إيدي، وتذكرت فوراً حنيتك علي. صح هالشي كان من زمان بس بتذكره، ومستحيل أنسى هالمشاعر. تعرف شو؟ كلامها مؤثر كتير. حرام إنها تكون ضايعة بين حيطان الدير، ما هيك؟ اسمع شو كاتبة. تتذكر؟ كنت تسميني دائماً الخانم الصغيرة، حبيبتك اللي بتحبها كتير، وتنادي لي الأميرة الروسية. أخ بس لو يقدر مصطفى يشوف شو صار اليوم. بالأميرة والخانم هلأ صارت راهبة بالدير. شو صاير لك؟ من شو متضايق؟ قلي. الخطة نجحت وعنا آفاق جديدة انفتحت قدامنا اليوم. ما بعرف ليش شفقت عليها كتير لهالراهبة العمية اللي شفناها من شوي. وليش لا تتضايق؟ ما في داعي، ما هي عايشة هلأ بالدير ومرتاحة، شبعانة ودفيانة ومو ناقصة شي. وغير فرحتها اليوم لأنها سمعت صوته لابنها. بكل الأحوال حرام، ما كان لازم أضحك عليها. بحياتي ما شفقت على حدا، بس هالمرة غير. مبين عليك اكتئبت يا شب، لهيك ما رح نروح على قسطنطينوف فوراً. رح نعمل فتلة ونمر على ضيعة صغيرة. وشو قلنا هنيك؟ مو قلنا، بس إلك. لازم أنت تحدد اختيارك. بس ماني عم بفهم عليك. أنت طول بالك شوي ورح تفهم. هي اسمع منيح، ما رح نروح على قسطنطينوف. لف هلأ على اليمين، بدنا نروح على ضيعة قريبة بالأول. سيرافيما. نعم إمنا. بدي منك تجيبي لي ورقة وظرف بسرعة. حاضر مثل ما بدك. هاي الوراق. هذا الشاب يكون ابنك؟ ابن حضرتك؟ فرحت لك كتير، بس ما بيشبهك كأنه. الشبه مو ضروري. مصطفى، ما توقعت اني اكتب لك بعد كل هذا العمر، بس صارت شغلة. عرفت انه ابنك ممكن يكون الوريث التركي بعد السلطان. في ناس عرفت انه كان في عنا طفل وبدهم يستغلوا هالموضوع ويستغلوا اسمك بالمشاكل. كل هالسنين كنت عم بعتبر طفلي ميت، بس هلأ شكيت انه عايش. لهيك بترجاك لاقي ابننا حتى ما يقدر حدا يستغله ويستغل اسمك. كون إله أب منيح إذا هو لسه عايش، وإذا ميت حاول تتأكد حتى نعرف كيف نتعامل مع الإشاعات. الراهبة منيفة واللي كنت فيرا. خديها وابعتيها بالبريد السريع. أوف، على تركيا معقول؟ مكتوبة عليها لوين. يلا روحي. سامحيني يا أمنا.
يا إلهي، أنا ما بعرف كيف لازم صلي لخادمك ديمتري. صلي لروحه ولا لحياته؟ هي وقف جنب هذا البيت، وقف هون؟ ايه هون. مرحبا يا أهل البيت. أهلا وسهلا فيك يا بيك. طيب بدي أسألك سؤال، أنت عايشة لحالك؟ إيه أنا لحالي، من يوم ما مات زوجي أنا عايشة لحالي. فهمت عليكي، ليش أنت ما في عندك أولاد؟ يمكن يكون فيه ويمكن ما يكون. ايه وكيف يعني هيك؟ لأنه كان في عندي ولد اختفى وهو صغير وما عاد شفته مرة تانية، حتى ما بعرف إذا عايش ولا ميت. ارحمنا يا رب. الحياة مو صعبة لحالك بدون ابنك؟ كتير صعبة، ولو كان في عندي ابن كان صلح لي الكوخ، وكمان كان ساعدني بتقطيع الخشب، وكان ساعدني بالأرض، وسقف الكوخ عندي بيوقع بأي لحظة. مو سهلة الحياة بدون ولد. شو اسم العيلة؟ أجيف. أجيف؟ إيه أجيف. هي أنت؟ إيه هاد اسم عيلتنا. تفضلي. شو هاد؟ شكراً إلك، شكراً كتير إلك يا بيك، بتشكرك. رح أشتري فيهم حطب، لأنه من 6 شهور ما عندي حطب وما معي اشتري، والفانوس ما عم يشتغل. بتشكرك كتير. تعرفي برأيي أنت لازم تدعي، يمكن ابنك يرجع لعندك اليوم ويساعدك بتصليح السطح وبيجيب لك حطب، ورح يساعدك بكل أمور البيت. أنت عم بتقلي ادعي، بس أنا على طول عم بدعي. أنا لحالي وما حدا رح يجي لعندي، لأنه ما حدا بحاجتي، وأكيد إذا بيرجع رح يساعدني. شكراً إلك. بتمنى لك الصحة دائما. خلينا شكراً. نروح من هون. وهلا يا شاب، اللي حسيت بالشعور يلي حست فيه الراهبة، تعرف هالشي مو منيح أبداً؟ إنك تكذب على راهبة عمياء، بس أنت مسؤول عن خيارك. أنت يا أوسيب، يا أما بتضل هون مع أمك وبتنتبه عليها وبتهتم بأمور البيت، أو بدك تحارب من شان العرش التركي. يلا شو بدك؟ قرر بسرعة يلا. هذا الصح، يلا امشي. اسمعوني منيح، بتمنى تحبوا وتحترموا الضابط العسكري باغدان كوزميتش فيشينيفسكي، يلي اجى لعنا من العاصمة بصلاحيات خاصة. بس بدي أعمل تعديل على اللي قاله السيد جلاديش. مو ضروري إنكم تحبوني، رح أطلب منكم بس تحترموني. فيكم ترتاحوا هلأ. لكون صريح معكم، مقاطعتكم سمعتها سيئة، التهريب ما عم يوقف، والسرقات فيها كتيرة. هذا غير خطف البشر. ايه بس تركيا على حدودنا، ولهذا السبب لازم نكون حذرين لتقدروا تحاصروا هدول المهربين. جرائم القتل هون كتيرة، ليش في قضايا لحد هاي اللحظة ما حدا عم يحقق فيها؟ ولهالسبب أصدقائي الضباط، وبدون ما يصير تعاون مع حرس الحدود ما رح نلاقي حل. ايه بس نحن عم نشتغل مع حرس الحدود، مو على طول ممكن نتفق مع بعض. صح، لأنه عندهم قوانينهم الخاصة. ولهيك أنا جيت لعندكم لحتى حاول لاقي لغة مشتركة بينكم وبينهم. واليوم بدي روح على أقرب ضيعة من هون، شو اسمها؟ إغناتافيسكايا. لكن رح روح لهنيك، حصل لي الشرف. ونحن سيدي. استنى شوي. نعم. تعال لعندي. شو بتأمر حضرة الضابط؟ وين العرباية يلي انقتلت فيها صاحبة الفندق؟
هنيك، هاي هي، تفضل. انت هلا روح شوف شغلك، ما بدي اياك. مثل ما بتأمر. ايوه. الضابط. عم تدور على شي؟ ايه عم دور، هاد شغلي. وليش؟ هالشي ما رح يرجع أمي. معقول مو فرقانة معك إنه يلي قتلوا أمك عايشين حياتهم وما رح يتعاقبوا؟ بهمني يتعاقبوا. مزبوط. ونحن لازم نلاقي المجرم لحتى نعاقبه. وكيف رح تلاقي؟ شوفي، شو هي؟ طلقة، وبالنظر فوراً بعرف إنه هي الطلقة طالعة من بارودة حرس الحدود على أكيد. إيه. بالمناسبة، فيك تقولي لي وينه زوجك؟ ما بعرف، بس على الأكيد هو بالشغل. بالشغل؟ طيب، عن إذنك. عفواً حضرة الضابط، نعم. بدي أحكي لك شغلة. ما بعرف شو فيه، بس عم يصير أمور كتير غريبة عنا بالفندق. على طول عم تجي عربايات فيها ناس عم ينزلوا شي بالمستودع، وأنا ما عم بفهم شو اللي عم يصير. وشو عم يقول زوجك بهذا الخصوص؟ ما بيقول شي أبداً، حتى بيتضايق إذا بسأل عن أي شي بهالبيت غير عن الأمور اللي بتهم الفندق. بس صدقني هالشي غريب، من الصبح للمسا بيضلوا بينزلوا بيحملوا غراض وأكياس. في شي مانو طبيعي. فعلاً معك حق. فينا نشوف المستودع؟ بعد إذنك طبعاً. شو في نيل؟ تعال شوف. هذا هو؟ ايه. هاتي عنك. طيب تفضل. ولك لوين اخذته هالمجنونة؟ اهدى شوي اهدى. انت لا تخاف، كل البضاعة اخذوها الصبح. وقف قلبي من الخوف. وليش لحتى تاخذ الشرطي لهنيك؟ شو بده بالمستودع؟ مشان يتأكدوا.